وعندما يندفع تمساح النيل من الماء وينقض على فريسته لا يعود هناك مفر. أسنانه 65 مثبتة بواحد من أقوى الفكوك على وجه الأرض، مكونة بذلك أقوى مطحنة عظام على الإطلاق، إذ تبلغ قوة عضتها طنا متريا فاصلة واحدا. أما بالنسبة إلى حجمه فإن عضته أقوى من عضة القرش الأبيض الكبير. قلت له الكوتش شو طالب انت عشاء؟ قال ما طالب شيء، دي خلصها. انت تتمسخر، شو سوى؟ ما شاء الله كان ذا كله حقك. بالعافية اخوي، والله بالعافية. والله صار لي اسبوع ما ماكل. ودي بذبيحه، بدي بذبيحه انا. ايه بدا شو يسوي؟ لا بعطيك طراق والله. شوف هيك عاد تبى وياي؟ انت اللي تسوق مو انا. نقص العود. ما لي ما بالله بشوتك والله. زين شنو؟ كسر راسه انكسر. قال لك عندك رنقات حق البر؟ شو من مواتر؟ مواتر جنب السيرة. 4 بيبان شيء؟ موجود. وين يلا؟ موجود، يريد بعدها مستعمل. ليش انت حلو ما شاء الله عليك؟ انا جميل، انا تعرف قبل يسموني مدحدح؟ ايه؟ والحين دحدوح. دحدوح على الجمال. يلا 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 انت طبل ما نمسون دو يلا. طبل ما نمسون دو. خليتني طبل خليتني. وين جاك الجمال انت؟ هالجمال هذا كامل ما شاء الله عليه، شو كان البخت. يلا يلا هذا انا. وينه وينه؟ اكو يا عبي احنا يا عبي. ما شاء الله ما شاء الله. تنكي فاضي. لا يا عبي. با شوف ذي اليحه بثواني بخلصها. يلا شوف. غمض عيونك. افتح. شباب حياكم الله، يا بدلتوها حق حق البر، حق البر، حق الكرفان اللي نقص الكرفان ان شاء الله ال weekend عندنا قعدة. حياكم الله قربه ما شاء الله. انت شو لابس؟ عدم تجاوز السرعة. اقوى يا الله. عدلوا اقوى عدلوا. باروش بالتليفون هنا. يبي يركب له رقات هينداي. يبي يركب له رقات هينداي على انفنتي. ماشي okay. شوف الكرسي وايق والله، لازم يوايق الكرسي. اقوى زين يا الله. اللي يقع. ما احس ال style خطير، وش رايك؟ كنا حوض ممطر والشنب كنا هذا حابول مال نخل. إيه اول مرة اشوفه انا كذا. ليش ما حلو؟ لا يوم صغار كذا نسوي، انتم سووا لنا. ان شاء الله زين زين، الله يعطيك خيره ويكفيك شره. شو شاري سيارة؟ إيه. يلا. في حادث عند الجيم راس ياير. والله الله سلم الرنج. شوف لي شوف اخر قطعه وين طايره. الرنج مالي هنا واقف. لكان راح فيها. يلا يلا يلا. يعني شو ماني يتمرن في الرنج شو. السلام عليكم اخوي. درب الفجيرة وين؟ درب الفجيرة وين؟ يا اخي ساعد الناس، شوف تعال ال location. اقول لك البطيخ اللي عدالك المن على كم؟ لا لو والله الوهنه صرا. اقول لك تعرف كم وجبة طالب؟ كم؟ كم؟ 4 خي وحده زادت. انت تبى تصير بيع شو؟ يلا okay. انا ما افصل، الحين فصيت. دسوس دكان. الحمد لله وصلنا بالسلامة. كله من منا الحبيب العزيز. والله زويق صراحة ما شاء الله عليه، ما شاء الله. تعرفون شبه؟ عدول خيبه، عدول خيبه، عدول يا حصان الحصان. تستانس، لا تستانس انت. الله العظيم بعطيك بوكس في بدوينك. والله الويل كمل. من عمته طلعت لي. شوف النحاسة، شوف الزحمة اليوم وين. والله العظيم نحاسة، الزحمة يمكن 10 كيلو. واللي الشارجة عمري ما رحت الشارجة ما صادفني زحمة. زي خلاص وقت الذروة خلص 7:30 الحين. شو هالحالة هذه؟ خلي الواحد يقعد في البيت يرقد يرتاح. شو هالحالة هذه؟ أبى يقعد بيرتاح في البيت. لا تخلى جو تقول يا متابعين الحين. يا اخي والله صب عليك والله. انزل يلا انزل بعد شو؟ ايه لا سير كبر سير. روح ورا، روح. شو؟ روح ورا، اتكلم عربي روح ورا. والله كبرنا والله. اكبر انا، روح ورا. لا خلنا ننزل لك كبرنا والله. ما يبي يطلع بس شو تسوي بعد؟ كنتاكي كنتاكي كنتاكي. دور لك اكبر حمام اليوم. بتورط ليش تمر الحديد على تاكل كنتاكي؟ انت وياه، انت وياه. والله العظيم انتوا الاثنين قلتوا لا تتمرن. انا لعبتي كنتاكي صراحه، والله العظيم ما عندي diet، ما diet. يا ابوي واحد كم بعيش، كم بعيش؟ اي والله كم بعيش الواحد؟ العيشه عيشه عيشه عندك عندكم سندو. والله اليوم تعبان، ضحكتي مو براضيه تطلع. صدع، رحت الشارجه ورجعت صدعت، ما ادري يعني صداع ما مال خطوط. سيرقد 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 سيرقد. ترى انت مارين علي قلت لا دخيلك نبي نشوفك. شوف تعال دخل هنا، تعال تعال. طعن انا اقول انت بروحك. روحك والله العظيم روحك جاي بعينك. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. روح يدور المشاكل. اسف اخوي اسف. صيم الكوجه الكوجه معصب. اقول لك والله العظيم عيب عليك الصكوه يا ريال والله. اسمع اسمع اسمع، انا بكلمك زين هاي. okay بكلمك، لا تصك، okay لا تصك بوي، احترم نفسك اخوي. خلي احترام بيننا، احترام بيننا. ايه كذاب واللي مسكر، والله انت مسكر اسوق خلي عمرك انك غبي. انت وين؟ انت اللي مسكر فيها والله. والله كنت نحن رايحين، كنا استحويك اول كوسه دور دوره تطلع رقمه. شو الكوسه دور دور؟ كنا رايحين نتعشى نبغت ويانا. لا انا الحين بابا محار. انت مخلي عمرك 30 حبه وبيموت. 30 حبه وبيموت وما تنفس. شهد على امرك، سلم على الوالده. بدينا التحدي، العب عدل. والله العظيم انغلبنا قسم بالله. شوف شو بسوي فيك. لا ما قدرتك نايم. ضد جمال وغلود. شوف ضبط الجير عدل. والله العظيم يا عبده والله. التلفزيون شيء خصه زين. اتمنى من الله، اتمنى من الله ننغلب، اتمنى. وين تفل داخل السياره انت؟ عقل حب، عقل حب، بنلعب. بكل 14 حبه مره واحده. يلا وصل، وصل وزاره الصحه. اول جول، شو رايك اخوي؟ قابل قابل قابل، لا تخلي عمرك تتعدل. كيف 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 فريقنا كيف؟ مضغوط مضغوط. روام الجول، خله يعيد عيد، كيف عيد عيد الجول. عشان شو؟ عمل سهل سهل صبر صبر سهل سهل. غلبتك ولا لا؟ 4-2 2. تعال تعال صبر فردي ما فردي فردي. تعال فزنا ولا ما فزنا؟ 4-2. okay hard luck. انت حتى فايز، ليش تعقل gear؟ ما يخصني عاد فايز خلاص. لا ليش العب مره ثانيه؟ يلا بترياكم فوز، حاول تفوز خالد. خالد خالد. خليت اذا ما فزت ترى بتطلع، لا تقول تلفزيون مالي وجنريتر مالي، بتطلع. تعال تعال تعال. شباب خساق مال بلاد للبيع. والله يقبل خفاش. عليه اسنان يا ريال. اسنان راديتر منطر. شباب من عمي زلفك على طول. تحدي قوي، ابو شنب ومحمد وخلود وجمال. اباك تفوز اخوي. يا اخي انت وين من بودك صبيت عيننا؟ اخوي انا اشجعك وياكم بالفريق. كي حايز بوز. بخبق انا. جول جول. الله الله اكبر الله اكبر. ان شاء الله. طبعا والله اخوي من العواز اشجع فريقكم. كفو العشير، كفو كفو. في زيادة في شو توعدنا؟ رد عليه رد عليه والله. عم الميدان في حميدان. في حميدان، نعم في حميدان. يلعبوا PlayStation 1 2 3 4، وهذا ببجي وهذا ببجي كانه صقر زابيل. انا شو اسوي يعني؟ طايح اضرب هذا. لا على المسخره بس. ما شاء الله بروسش بروسش الحلوة تومي المختنقه. اشوف يلا شكل اليوم الغدة تونه، بس شكلي ما باكل. انت اكل برايك. هذا اللي يقولون عليها في منتصف الجبهة، في منتصف الجبهة. والله الله الله الله. ويا هلا وسهلا بكم يا المتابعين. تشرفت اليوم ونورت ولاية لواء بأبونا الغالي وتاج راسي ونور عيني أبونا أبو شنب، يعطيه العافية. هذا أبو والده يعطيه العافية، نور اليوم ولاية لواء. تحية لك يا أبوي ويا تاج راسي. الجواب يقول يح الملك سبر كسب ون، ما في جواب يا عمي يا سيدي يا تاج راسي. الجواب هنا سكريم فراولة ان شاء الله. ما في جواب يقول لك لا تراباني، راب المال والجمال وراب عطية ربي الرحمن الرحيم. بإذن الله بيكون الجواب سكريم فراولة. يقول لك عمي لا تراباني، راب المال والجمال يا سلام ربي الرحمن الرحيم. وصلوا على سيدنا محمد. هنا الجواب يا المتابع. هنا برات الانسولين 5 ملي ما تنسوها. عن يضرب كتوف. سألنا نبي الجواب، المتابعين يبوا الجواب. يبوا الجواب به. اما انت كمان ما تجاملناها. ترى المتابع بيروح على كلامك. بسم الله. مع الوالد. ها؟ ما يحتاج. كلام واقف. كفو كفو. يعني ضرب كتوف ما في جواب. يعني شبت بوبا ابوي، شبت بوبا السك يا السلام. والبنقرقرات البرقرات ما اعرف شو اسمهن. هن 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 وابوي حبيب حبيب ابوي طفت عليه. كيف عندك البرجر؟ لذيذ. لذيذ. كيف ابرار؟ لذيذ. حنين لا تقطبين okay ولا؟ حلو حلو حلو. نبدي لكم بالشوط الثاني مع ال box. ايوه ده ال box انت تشواب روحك حبيبي. السمون موجود، البرجر موجود، يا سلام. الصوص موجود، نوعين صوص بعد. الجبن موجود، ده مال الخس موجود، ده بعد الثاني يسموه موجود، وده ربيان وصوص مع صوص وكاتشب مع كاتشب، كل شيء موجود حبيب. والحين مودي على الفحم. يا سلام. الحين شويناه على الفحم، الحين شوي غمصه منه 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 غمصه حبيب. حط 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 عليه الخس وابو يه وه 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 يبغى صوص شوية حبيب حبيب. انا ما اعرف بس بسوي بتهندس كذا حبيب حبيب. شوف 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 شو سوابها. شوف سوى بها. بما كلت نبي. مو طيبة.